كيبدا الفيلم ديالنا في الهند والنص فيها استعمرته بريطانيا الى واحد القرية سميتها رانكيبو. علاش؟ حيت كيحكمها هذا سميتو ميزارا، هو الملك ديال قرية رانكيبو. اهضر مع بنته سميتها زفيره، اسمع ديك البروشه، خاصك تكبري وتكوني بحالي وتعلمي كيفاش تعدلي بين الناس، كل واحد تعطيه حقه حيت انت الوارثه الوحيدة من بعدي. ميزارا كان معروف عليه انسان حقاني ما كيظلم حتى شي واحد، كيعامل الشعب ديالو مزيان، كيطبق القانون كما هو، اللي سرق تقطع يديه ولا قتل يتقتل، ما كيضحكش، اللي دار الذنب يستاهل العقوبة. عرفنا ميزارا عنده حتى ولد سميتو اسلام كان خارج في مهمة. هذه مرت ميزارا، علاش صيفتي ولدي واخا عارف هادشي خطر عليه؟ ومع من صيفتيه؟ مع واحد من الرجال ديالك. ولا مات والمرأة الله يهديك، هذاك راه ولدي حتى انا، وما تخافيش انا متاكد ما غادي يوقع ليه والو. ميزارا باش شاف ولدو تعطر وباقي ما رجعش ما بغاش يخلع مراته، اهبط هضر مع الرجال ديالو، واش باقي ما رجعش اسلام؟ صيفطني يجيب لنا رجال من القرية اللي حدانا حيت محتاجينهم. مشى ما جا له ولا رجال، الدريه كان ناقصه، وجدوا راسكم غدا غنمشيو نشوفوا شنو واقع. هو كيهضر دخل عليهم واحد من الرجال ديال ميزارا، مشينا فيها. ميزارا ما فهم والو، مشى تبعو قال لي شوف شكون جا عندنا، القائد كلايف خونا بريطاني، جيت بغيت ندوي معاك في شي موضوع. غا من الشوفات بين ميزارا ما كيحملش القائد كلايف. بداو كيهضروا، اش قلتي؟ نعطيك شحال ما بغيتي غير بيع لي القرية ديالك. كلايف خليني كنحترمك وسير في حالك. ميزارا هز عليه السلاح، كلايف ولد الحرام عارف اش كيدير، ما تزربش شوف لتحت. هذا هو اسلام ولد ميزارا. ميزارا شاف ولدو في ديك الحالة تصدم، وزايدين حاطين مباشرة مع مدفع. امدرا دابا غتبيع لي القرية. ميزارا ما كان عنده حتى شي حل واحد اخر، سينالي على التنازل بحال اللي كلايف شرا من عنده القرية مقابل يعطيه ولده. الرجال ديال ميزارا حطوا الاسلحة ديالهم، ها انت خديتي القرية وحتى الحكم ديالها، طلق لي ولدي. انطلق ولدك دخل الحمام بحال خروجه. كنت سمعتي الهضرة في الاول كره ما وصلني لهذا الشيء كامل. اطلق داك المدفع، اتركت لك ولد ميزارا تشتت، ما بقى فيه ما يتجمع. ميزارا حقد، خدا السيف ديالو وبدا كيطيح في الجيش البريطاني. خوتنا استغلوا الفرصة، ميزارا ما راتش البال مع مراته، تيراو فيها قدامه الامانة امانته، حتى هو تيراو فيه ولكن بقى شاد معاهم. كلايف عاود تيرا فيه، ميزارا ما قدرش يقاوم ومشى. البنت سافيره شافت باكي مش قدام عينيها، حقدات على الجيش البريطاني. كلايف خدا السلاح حتى هي بغى يقتلها، يلا غيتيرا خرجت خونا سميتو ازار، حتى معاه وصل طيح جوج من الجيش البريطاني في رمشه عين، وتيرا في السلاح ديال كلايف قبل ما يتيرا في زفيره. الرجال ديال ميزارا شافوا ازاد تزادت فيهم ضلعه ونوضوها معاهم. زفيره علقت من قدام كلايف، نقزت عند ازاد ركبت معاه في العاود وجري. زفيره بقى فيها باه. بعد ما دازت 11 عام على هذا الشيء كنشوفوا الانجليز حكمت الهند كاملة، الخارجة على يديها والداخله على يديها. بحال هاد القافلة كانوا دايزين من واحد الطريق خاصهم يخلصوا عاد يدوسوا، كل واحد فيهم خاصو يخلص. شحال من واحد هما مني شكون باغي تحسبوهم، المهم كل واحد فيهم خاصو يخلص عاد يقدر يدوز من داك الطريق. وانا شحال خاصك تسنى عاول على غاتبات تم. واحد خونا علام جا هو الاخر، شد الحمار ديالو وقصد الباب باش يكمل الطريق. فين غادا الشريف؟ شد نوبشك بحالك بحال الناس. حتى اللي راه الوالد كيعرف كلايف، حتى شكون هاد كلايف؟ داك القائد ديالكم. حتى سير الشريف شد نوبشك بحالك بحال خوتك، داكشي ديال الباكس صاحبي ما عندناش حنا هنا، خلص باش دوز. خونا ما كيسكتش، يبدا كيهضر حتى دخل من داك الطريق بلا ما يخلص حتى شي ريح، ودوز مع القافلة كامل وحتى هما ما خلصوش. الرئيس ديال القافلة عجبته الطريقة ديال خونا كيفاش كيهضر مع الحراس ديال الباب، سولو شنو سميتك؟ سميتي فيه، اش بالك تبقى معنا في القافلة؟ فيه رجالته من الجنة والناس، فيه كذاب غدار نصاب. المهم دعاوي البلا كلهم تجمعوا فيه. جبد الناي ديالو وبدا كيعزف، يلا بدا كيعزف على الناي. كيبان لك خرجوا بزاف ديال الرجال جايين قاصدينهم، دازوا من حدا فير ما قاصوش، قصدوا الناس ديال القافلة. عرفنا هادو صحاب فير هو اللي عطاهم اشارة بالعزف على الناي، خرجوا كريساو القافلة كامل. بعد ما كريساوهم جلس فير واحد من الرجال اللي كريساو القافلة، كما اتفقنا انت النص وانا النص. قلت لكم ما تيقوش فيه. الرجال اللي كريساو القافلة كانوا غاديين في حالهم، خرجوا لهم الرجال ديال الانجليز حاصروهم، وفير هو اللي بيع بيهم. خونا ما كيضحكش، هذا بحالو بحال داك عشيرك كتكون معاه كيهضر على بنادم كتمشي كيولي يهضر فيك، وطاقي ليا شي عشيرك بحال هكا. قلت لك انا معاكم، كانوا بغاو يهجموا عليكم ولكن انا قلتها لكم خلصني نمشي في حالي، غنعطيك 1600. 1600 اش غندير ب 1600؟ نشري بها الزريعه وخليتكم قتلوا خالتكم 100 درهم وخليني نمشي نغيرها. فير بدا كيتبكى على القائد ديال الجيش الانجليزي، بقى فيه عطاه 100 درهم صرف درهم ومشى غيرها. قلت لكم السيد نصاب و pro max. في مشهد واحد اخر كنشوف واحد الراجل بغى يدي التمثال ديالو لواحد القبيلة. ديالاش هاد التمثال؟ ديال ازار ومع الرجال ديالو. التمثال كان حقيقي، مع صبات الشتا بانوا الوجوه ديالهم، كانت معاه حتى زفيره. البروشه كبرات وزيانت، حيت حي صافي حيت. الزفيره ضربت بالسام على السفينة ديال الانجليز، وكان مربوط مع السام حبل، تعلقوا في ديك الحبل وهبطوا قصدوهم. اش بكات ازاد ما كيضحكش، شد داك الحبيبة الطويلة اللي بالك يصيفطو خير، يبقى كيطيح فيهم واحد مورا واحد. زفيره حتى كانت كتعاونو، اللي حكمته بداك السام ما كيعاودش عليه الراس. تركت لك هبطوا ديك السفينة خربقوها. ازاد كانوا مع حتى الرجال ديالو، قتلوا الرجال ديال الانجليز اللي كانوا في ديك السفينة وخداوها، خدموا المدافع وفرقوا الميناء ديالهم. في البلاصة وصلت الخبر القائد ديالهم كلايف. كلايف سول واحد سميتو رام، قال لي شكون هذا اللي فرقع الميناء ديالنا؟ واحد خونا سميتو ازاد، عطيني غير الاسلحة ونهنيك منه. كلايف جاتو مزيانه، بغيت الاسلحة حسبهم عندك. يد اليمنى ديال كلايف سميتو بول، قال لي ما تثقش بزاف في رام، راه يقدر يدير لنا عامرة في خاوي ويغدر بينا. وشنو غنديروا؟ ما عندناش شي حل واحد اخر. لا كاين. وشنو هذا الحل؟ كاين واحد سميتو فير، خونا غدار نصاب قتال، كيشوف الفلوس اي حاجة امرتي بها كينفذها بلا ما يتردد. يلا وجيب لي هاد فير. في هاد اللحظة فير كان مع الصديقة ديالو سميتها. تيريا جمعتها مع بواحد التصرفيقه. ماق فين كنتي؟ ديما كتمشي كتغبر بالشهور، دابا عاد تجي لعندي. ولا هبيله انت اللي كاينه، وزيدون جداتي ماتت ودفناها، هادشي علاش تعطلت. اودي حنا الرجال كلنا بحال بحال، لا كذوب كنعطيهم صريه. بلاتي بلاتي، خدنا بومبا. قالت لي انت واش جداتك كل شوية كتموت؟ عاودت جمعتها مع عاوتاني. ماق اخر مرة تبقى تكذب عليا. ها زعما بغيت نقول لك جدي ماشي جداتي، راك عارفه مع stress ديال الخدمة تلفت. خدنا تيقاتو وكيبان فير كيموت على تيريا، شوية قلبو طيح. زايا فير كان متنكر في اللبس ديال الانجليز. تيريا بغات ترجع ليه الصرف حيت خونا كيمشي كيغبر عليها، حيدت ليه الشعر اللي كان داير في راسو. الانجليز عرفوا هندي. تبع تبع، شدوه الدواء عند بول يد اليمنى ديال كلايف. واش انت هبلتي؟ هندي ومخشي ليا مع الجيش الانجليزي. المهم ما علينا، كنت كنقلب عليك، بغيتك تشد لي واحد سميتو ازاد. فير مع سمع سميت ازاد الماء هبط ليه الركاب، قال ليه لا ما نقدرش عليه، غا زعما نعطيك اللي بغيتي. فير مع سمع اللي بغيتي جاتو مزيانه، بدا كيتشرط عليه، بغيت شي دار وشي ارض يكون فيها شي 5000 متر، وخرجوا لي صاحبي من الحبس سميتو صالح. بول قال لي ما عنديش مشكل، ولكن هادشي خاصو يبقى بيناتنا سري، حتى واحد ما يعرف هادشي اللي قلت ليه. هذا هو صالح، كانوا حابسينو الانجليز في الحبس، مشى عنده للحبس. خونا ما حضرش في الحبس، بقاو كيغوتوا عليه السجناء، حتى واحد ما كيحملو حيت كلهم هو اللي دخلوا من الحبس. مشى عند سالي، شكون اللي دخل سالي للحبس؟ صاحبنا فير. سالي غوش عليه، علاش غدرتي بيا ودخلتيني للحبس؟ اودي راه ماشي لخاطري، دابا اسكت واسمح لي، جيت لعندك بغيتك تعاوني في واحد المهمة وفيها الفلوس ديال بصح. شنو هاد المهمة؟ غنشدو ازاد ونعطيوه الانجليز. واش كتضحك عليا؟ باغي تقتلنا جملة؟ انت راه كتقلب على الموت مسخوط الوالدين. فير ما كيتصرتش، بدا علينا المهمة فيها الفلوس وسهلة، غنشدو غا ازاد وغادي نعطيوه الانجليز. سالي في الاخير وافق وخرجوا هو وياه من الحبس، مشاو ركبوا في واحد السفينة ديال الانجليز، بغاو يسولتوا في البرام ديال الشراب وهما مقابلين سمعوا الصداع حداهم، تبعوا المصدر ديال الصوت من جاي، هزوا واحد الثوب لقاو ناس حابسينهم الانجليز في السفينة، وواحد الدري كان غادي يموت ومحتاج الماء، فير عطاه الماء اللي كان معاه. واحد من الجنود ديال الانجليز وقفوا عليهم، اش كديروا البراهش؟ والو كنعطيو الناس يشربوا. كتفوهم بجوج وبغاو يلوحوهم في البحر. فير عيا معاهم، ابدا عليهم انا راك نعرف كلايف وهو صاحبي، خوتنا والو ما تيقوش. ازيد امك هبط البحر، يلا غيلوحوهم. كتبان لهم واحد السفينة قاصداهم، ما فهموا والو، تيريو عليهم بالمدفع وهي تشبك، حتى داك المدفع ما كيضحكش، دقه وحده كيزعزع السفينة. السفينة ديال ازاد قربت من السفينة ديال الجيش الانجليزي وهبطوا عندهم خلطوه. فير كان باغي يشد ازاد باش شافو قدامه تنادم معاه الحال، ازاد واخا شارف ما تحكروش، دقه وحده بداك السيف كتهبط وسط الارض. فير جات واحد الفكرة باش يكسب الثقة ديال ازاد، خرج بدا كيضرب في الرجال ديال الانجليز. فير واخا كيبان لك هبيل ما كيضحكش، الزفير حتى ما كان غطايح اكثر من نايض، حتى رختنا كضربهم في السما. فير باش شاف زفير نسى الصديقة ديالو تيريا، خونا شافها كيفاش كتقاتل جاتو غريبة، بنتو كتقاتل بطريقة احترافية. واحد من الجنود كان باقي ما ماتش، خدا السلاح ديالو بغى يتيري في زفيره. ازاد هو وزفيره ما كانوش رادين البال مع خونا اللي هز عليهم السلاح. فير شافو خاف تجي فيه شي رصاصة بغى يعلق، ما شافش قدامه كتسمع مع واحد الحديدة طن. فين غادي؟ فقد التوازن ديالو وبقى راجع باللور، وفي نفس الوقت خونا تيرا في زفيره، وفين غادي تجي الرصاصة؟ صاحبنا فير. اخونا ما عنده زهر، فير قال صافي ديال الاخر ليا. زفيره قتلات خونا اللي تيرا. زفيره كانت فرحانة حيت فير ضحى براسو باش يعتقها. السيدة ما فراسها ما يتعاود. فير ما ماتش، داز مده فاق لقى راسو باقي عايش، مع حل عيني لقى صاحبو سالي. حتى 4 ايام وانت مغيب، الله يتبعك البلا. نوض قبل ما يحصلنا ازاد بغينا نغدروا به وقتنا. فين انا بعدا؟ فين انت؟ خرج تشوف، لقى راسو في المخبأ ديال ازاد. الانجليز عيوم يقلبوا على هذا المخبأ ولكن ما لقاوهش. المخبأ كان عبارة على كاف. اليوم ازاد كان غادي يقتل واحد من الرجال ديالو حيت غدر به. خونا اللي غادي يتعدم عيا معاه، اسمح لي هذه اخر مرة، لا لا الا بقيتي حي غير عاود. 3 ديال الرجال ديالو تقتلوا. السبب اش؟ حيت انت بيعتي بهم القائد كلايف. شاهد خدا السلاح طير ليه راسه. ازاد قال لهم هذه هي النهاية ديال اي واحد حاول يغدر بيا، اجيو تشوفوا فيه شوية ويديرها في حوايجو. صاحبو سالي ركابي ما بقاوش هازينو حيت عارفين النهاية ديالو الا مشاو تحصلوا. فير مشى عند ازاد شكرو حتى عتق زفيره، هادو ديالكم انت وصاحبك حيت عاونتونا واخا ما كتعرفوناش، يلا غيروه. فير هز واحد السيف لقاه تما، الرجال ديال ازاد تخلعوا، ولكن فير خدا السلاح وتحنى على ركابي، انا بغيت نبقى معاكم حيت انا وصاحبي ما عندنا فين نمشي. ازاد تاق فيه قال لي بقى معنا ما عنديش مشكل، هكا السيف دابا انت راك وليتي معانا. فير دار لي بحال هكا باش يضمن انه يبقى ديما قريب ليه، واي خطوة يديرها ازاد يوصلها للجيش الانجليزي. في الليل زفيره كانت ناعسه وحلمت باش الانجليز قتلوا عائلتها. ازاد سمع غوتات جا لعندها، ياك لاباس مالك غوتي؟ والو والو. قال ما حدي معاك ما عندك مناش تخافي، وباك قبل ما يموت راه وصاني عليك حيت كنا انا وياه صحاب، هادشي علاش خديتك وربيتك. الصباح فير بدا كيدور في المخبأ ديال ازاد وهو غادي ما ردش البال مع واحد الفخ، عفط على كيبان لك خونا تعلق في السماء، وكانت زفيره هي اللي دارته. جات لعندو قالت لي انت فيك شي حاجة ما هياش، اودي الله يهديك، كون كان فيا الدخول كاع ما نعتق لك حياتك. هبطاتو من الفخ وانا بقى تابعها، هي ما داتهاش فيه، خلاهم مشى عند ازاد لقاه كيتريني. ترى نسى عليا شي حاجة سميتها ال musculation، ترى غرم له الحرارة 200 كيلو كيلعب بها. فير سولو علاش انت كتريني وعندك جيش على قدو؟ كنتريني باش نحافظ على صحتي، والحياة كتعطيك فرصة واحدة، هي. غتموت شماتة يا غتموت راجل. فير حس بيه بحال كيهضر عليه. بقاو كيترينيو بجوج بيهم. بعد ما دازت مده ازاد والرجال ديالو خرجوا قصدوا واحد القرية وكان معاهم حتى فير. فير سول ازاد فين غاديين، قال له واحد خونا سميتو رام كيعطينا الاسلحة، كياخذوا من عند الجيش الانجليزي وكيعطيهم لينا حنا غير بالسر. وصلوا القرية ديال ران، ازاد هو والرجال ديالو كانوا مغطين وجههم باش ما يتعرفوش. فير مشى يشرب من عند واحد الراجل وهو كيشرب شاف واحد الصباط فايت شايفو، طلع راسو لقى بول. فير ما فهم والو، قال لي بول انا هنا باش نراقب ران حيت شكينا فيه كيغدر بينا، كياخذ الاسلحة من عندنا وكيعطيها لازاد. انت امدرا لقيتي ازاد ولا باقي؟ فير بقى كيفكر، قال لي ازاد راه معايا غنديك ليه مشتي نمشتك. فير مشى كيجري عند ازاد. الانجليز وصلوا وعرفونا جايين عند ران. رام قالوا ما تخافوش، سد عليهم الباب وقصدهم، قتل واحد منهم ولكن دوروه قدامه الامانة امانته. ازاد عرف فير هو اللي غدر بيهم، انت هو اللي غدرتي بينا، هاك السلاح. او هي تشبك. ازاد ما بغاش يقتل فير، سحاب لي ما كيعرفش يقاتل، ولكن فير صدم ازاد. فير كيطيح وتقريبا مقادين في ال niveau، يبقاو دقه من هنا دقه من لهيه. ازاد كان غادي يطيح ولكن فير ما خلاش قدر يعتقو. شوف انا ما بغيتش نقتلك، خليني نهرب وحتى انت علق. قال لي ازاد لا ما غاديش نعلق، غادي نهجم على الجيش الانجليزي، الا وقعت لي شي حاجة رد البال لزفيره. هكذا براسلي عطاه لي ميزارا بات زفيره قبل ما يموت، كنتمنى ما تغدرنيش. ازاد خرج قصد الجيش الانجليزي، كانوا بغاو يتيروا عليهم بالمدافع. ازاد قصد السفينة ديال الانجليز، في هاد اللحظة زفيره كانوا مدورينها وكانت غادي تموت. فير جا عندها وصل ولا كيشلط فيهم، هزها معاه في داك العود والجري وهما علاقين. زفيره شافت ال bracelet ديال ازاد في اليد ديال فير، عرفات شي حاجة ما هياش. ازاد دخل في السفينة ديال الانجليز وكتسمع بشا مشى ازاد. ودابا ولاد الحماية ديال زفيره في يد ديال فير، رجعوا للمخبأ ديال ازاد، داروا ليه كنازه. زفيره بدات كتفكر الذكريات اللي دوزات مع ازاد، السيدة بقى فيها الحال، هضرات مع الرجال ديالها قالت لهم خاصنا نجيبوا الحق ديال ازاد ونقتلوا الجيش الانجليزي. زفيره ولات هي اللي كتحكم فيهم من بعد ازاد. فير غدار هز حمارو وقصد كلايد، تلاقاه بول، لا جاي انت ياك مات ازاد كما وعدتوني غنعطيكم ازاد وغادي تخلصوني. قال لي كلايف ما تخافش غادي نعطيك رزقك. فير قال لي عندي معلومات جديدة، دخلوا تعشاو كاملين. فير قال لي ازاد راه باقي حي. كيفاش؟ ماشي ازاد ولكن الجيش ديالو، غنعت لك فين كاين المخبأ ديالو، كل حاجة بحلاوشه. القائد كلايف قال لي كلشي ديالو. فير صفر الحمار ديالو جا وخدا من عنده الخريطة، هكذا هو المخبأ ديالو. خدا مع صاحبو سالي وخرجوا من تما. صاحبو قال لي انت قول لي غا معانا، اودي فيما كان الرباح راني معاه. النهار الثاني كيبان لك اسطول على قدو قصد المخبأ ديال ازاد. مع قربوا بول شاف فير واقف فوق واحد الجبل وكيعزف بالناي ديالو، يلاه ديال الاشارة انطلقوا. اودي مع من انت؟ مع عزف. خرجت السفيره والرجال ديالها لاحوا واحد الصخرة كبيرة على السفن ديال الانجليز، اثرت الدعوة ترونات السفينة ولا شي كيدخل في شي. فير نقص قصدهم بوحدو طيح منهم بزاف. الزفيره حتى هبطت لعندو وبداو كيطيحوا في الجيش الانجليزي. شوية بول عرف فير غدار وقلبوه سيوفه. بول حتى هو عنده ما يقول، فير قدر يحيد ليه السيف. اسمعنا سير رجع عند القائد ديال كلايف وقول احنا الهنود ما كنتسرطوش. لاحوا ليه bateau صغير باش يقدر يرجع فيه هو الرجال اللي باقيين عايشين، وهما خداو السفينات اللي باقيين مزيانين. بعدها رجعوا المخبأ ديالهم. بول وصل عند كلايف قال لي راه فير غدر بينا. كلايف جاب خوتنا اللي دخل فير للحبس، قال لي ما ناويش ترجع حقك من خونا اللي دخلك للحبس. في هاد اللحظة فير هضر مع زفيره، زفيره شكراتو وعطاتو السيف ديال ازاد. دابا انت راه كلشي معانا. فير خاف يموت، في الليل حط الفلوس لصاحبو ورجع للزفيره السيف اللي عطاتو. خونا عارف ما غاديش يقدو على الجيش الانجليزي. مع خرج كيبان لي عرام ديال السفن جايين قاصدينو، الما هبط ليه الركابي بالزربه رجع لعندو. وفيقوا فيقوا راه غنموتوا. الترك كلشي ولا كيجري، شي من هنا شي من لهيه، شو بداو كيشيروا بالمدافع. ترونات الدعوة عندهم. فير عرفوا ما غاديش يقدوا عليهم، ركبوا في الباطوات الصغار وخرجوا من المخبأ. فير بغى يديهم عند الصديقة ديالو تيريا، وصلوا لعندها بدا كيطلق عليها في السلوقيه، قال ليه هادو صحابي جايين هنا باش يدوزوا العطلة عندنا. نقزات زفيره نعلة الله عليك، حنا بغينا نقتلوا كلايف وبغيناك تعاونينا. داروا واحد الخطة من بعد نعرفوا شنو هاد الخطة. النهار الثاني كان عندهم احتفال وتيريا كانت غادي تشطح عاوتاني، بغاو يستغلوا الفرصة يغفلوا كلايف وقتلوه الرجال ديالو. كلايف هضر مع الرجال ديالو، عندي لكم واحد الخبر ما غاديش تيقوه. شنو هاد الخبر؟ ازاد باقي عايش. فير هو وزفيره ما فهموا والو. شنو وقع؟ ازاد باش دخل في السفينة ديال الجيش الانجليزي ما ماتش، فقد الوعي وطاح في الماء، لقاوه الجيش وشدوه. زفيره تصدمات، كانت باغا تمشي لعندو، شدها فير، فين غادا البرهوشه بلا ما تزربي، ارا برا زاهيه. الجيش الانجليزي ما عرفوش راه كاين معاهم فير وزفيره. فير عطى السلاح لزفيره، ختنا نقزات وحكمات كلايف، تحرك نطير لمك راسك. ختنا بغات تشيري ولكن السلاح خاوي ما فيش الرصاص. جا عندها فير بقى كيضحك عليها، هز عليها السلاح وقال لهم الرجال ديال ازاد حتى هما راه كاينين هنا، شدوهم حتى هما. فير عطى الجيش لزفيره باش يحبسوه في الحبس، قال لي في الاول غدرت بيك باش نقدر نشد زفيره. شدوا الناس ديال الهند كاملين ودخلوا من الحبس. فير جاب واحد الحلوى وعطاها للجيش الانجليزي كامل باش يحتفلوا انهم صافي احتلوا على الهند. الجيش كلهم كلاوه. مشى حتى عند ازاد بدا كيتنمر عليه، قال لي شوف 3 ديال الدقائق وغادي تخرج من هنا. ازاد ما فهم والو. بعد ما دازت 3 ديال الدقائق كيبان لك الجيش الانجليزي كامل كيطيح. علاش؟ حيت كلاو من الحلوى اللي عطاهم فيها كانت مسمى. قال لي باش شفتك عايش جاتني ندير هاد الفكرة، هي نحبس الناس ديال الهند كاملين في الحبس باش ما يوقع عليهم والو ونديروا شي خطه. ازاد كان فرحان به. زفيره هزت عليه السلاح قالت لي انت غدار. جمعوا الرجال ديالهم كاملين وهجموا على كلايف. شبكات حتى راه ما كاين غضرب وحيد. كلايف شاف القضية حامضه بغى يعلق، شافو فير تبعو بول خرج ليه فين غادي؟ فير خاف يقتلو بول، بدا كيتمسكن عليه. بول قال ليه سير شبعو حيت انا بقاو فيا لهيه. كلايف كان علق في واحد القفص نقص عليه فير، يبقاو دقه فيك دقه فيا حتى طاح داك القفص. كلايف استغل الفرصة، فير ما قدرش يوقف، خدا السيف ديالو بغى يقتلو، ولكن عتقو ازار. زفيره بغات ترجع الحق ديال عائلتها، بغى يتيري عليها بسلاح، قدرت تفادى الرصاصة، خدات السهم شعلاتو بالعافية وتيرات عليه، قاصو في عنقه. خونا فرح سحب لي ما غاديش يموت، هي تيرات في التمثال باش تشعل فيه العافية ويطيح عليه، وداك الشيء اللي كان، التمثال طاح عليه وشعلت فيه العافية قدامه الامانة امانته. زفيره رجعت الحق ديال عائلتها، ما جا فين يطلع الصباح تعلقوا الرايات ديالهم. فير رجع ال bracelet الازاد باش هو اللي غادي يبقى يحمي زفيره. فير خدا السفينة ومشاو هو وصاحبه، بغاو يعيشوا حياتهم بوحدهم. وهو كيهضر هو وصاحبه خرجت لهم تيريا غادي بلا بيا ماق بالعمى كنت غنجي لعندك. في الاخير بقاو بثلاثة بيهم، وحتى لهنا كانت هذه النهاية، وهذا ما كان. تلاقاو فيديو الجاي.